السلام عليكم، معكم محمد هراك. لا فيديو تاع اليوم راح نهضر فيها كيما شفتوا في التيتر على واش يصرا او كاو ما طفيش لو بيسي تاعك بروبليم. واش نقصد به ما طفيش بروبليمون، سواء ديبرونشي الميكرو تاعك من لابريز ديريكتومون، ولا تكليكي على البوطون هذاك، تبقى متكي على البوطون هذاك اللي كاين في الكلافي تاعك بور كالكي سكوند ويطفى. الوغ طفيه بروبليمون معناها انك تروح باغ اكزومبل في لو تاع ويندوز تروح المنيو ديماري ابري دير اريتي ولا شات داون. بزاف ناس يعني ما يحبوش يديروا اريتي ولا شغل اونفا ماشي بزاف، يعني كاين ناس اللي ما يحبش يدير هذيك اريتي ويطفي ديريكتومون من لو بوطون هذاك، باسكو يقول لك سا برون كالكو مينوت باش يطفى، ما بين تكليكي على اريتي ما بين يطفى دي فوا يطول حتى 5 دقائق ولا ما عرفتش. دونك هذيك الدقائق اللي يديه ولا هذاك الوقت اللي يديه ما بين ما تكليكي نتاع على اريتي ويطفى، دونك تما لو سيستيم ديكسبلوطاسيون تاعك راه يدير دي بروسيدور باش يبروتيجي لي دوني تاعك، الداتا تاعك. دونك برينسيبالمون واش يدير، يبعث دي سينيول لي بروغرام ولا لي سيرفيس اللي راهم يمشوا سوا قدامك ولا سوا في لاريير بلون. الو دي فوا اذا كنت عارف تاع ناسيها يجوك دي ميساج يقول لك باغ اكزومبل سوفغاردي الخدمه هذه، ولا يقول لك اغلق لو بروغرام هذا، ولا مام اذا كان لي سيرفيس ولا باش انا بروغرام في لاريير بلون راه يدير باغ اكزومبل تيليشارجمون ولا ميزاجور، دونك يقول له باش يحبس يكمل خدمته فيت باش يطفى البيسي. الوغ هاد العفسه تبروتيجيك من داتا كوربشن. داتا كوربشن معناها لي دوني تاعك كابابل انهم يروحوا لك ديريكتومون ولا يوليو ان ريدبل، بعدا ما يتقراوش باغ اكزومبل ان فيشي يولي ما تفتحلكش، بعدا عفسه ما توليش لي دوني تاعك يولو كوربتد معناها يفسدوا. هذه هي اوروزمون يعني في لي فيرسيون الاخرين تاع ويندوز، باغ ويندوز 7 ويندوز 10 الفايل سيستم تاعها ولا سيستم جيستيون فيشي هو ان تي اف اس. دونك ان تي اف اس فيه فيتشر يسميوها جورنالينغ، اللي هي انه يكري ان ريجيستر يونجيستري فيه الشونجمون ديتا تاع لي دوني تاعك. دونك هذه العفسه يعني تبروتيجيك يعني برينسيبالمون من الداتا كوربشن. دونك اون بليس دو سا نهضر على ان كا اللي يعني فتنا عليه كامل، ويعني وين يقول لك لي بيسي يقول لك ديريكسيون سيستم ديكسبلوطاسيون ما طفيش لو بيسي تاعك، اللي هو في لو كا تاع لي ميزاجور. دونك كي باغ اكزومبل ويندوز تاعك كيدير لي ميزاجور كيقول لك ني تيني با فوتر اورديناتور، هذاك لو كا تاع صح يفو با طفي البيسي تاعك ولا يديشارج. دونك ايفيتي تاع صح، باسكو في لو كا هذاك تاع كيما قلت لكم انا تكون باغ اكزومبل تخدم في خدمه وطفيتو بلا ما سوفغارديت ولا ما طفيتوش بروبريمون، احتمال انه يروحوا لك لي دوني هذوك اللي ما سوفغارديتهمش، ولا يفسدوا باغ اكزومبل تفسد لك الخدمه كامل، ولا كيلكو دوني واحد اخرين. بصح شغل ماشي نفس الداماج اللي يصرا او كاو يطفى البيسي تاعك هو يدير لي ميزاجور، باسكو كابابل حتى ما يبوتيش، دونك ما يشعلش مام با. دونك ايفيتي انك يعني تطفي البيسي تاعك ولا تخليه يطفى باغ اكزومبل تنساه باغ اكزومبل ماهوش مشارجي يكون يدير الميزاجور. الوغ لو سول كا يعني وين فري يعني شي اوبليجي باغ اكزومبل باش تطفيه البيسي تاعك نون بروبريمون، يعني الاخر اي كاو كان مفريزي فروزن، يعني شغل حابس ما تقدر دير والو، ما تقدرش حتى تروح من لي ديماري باغ اكزومبل باش دير اريتي، تما تي اوبليجي باش تطفيه من لو بوطون هذاك ولا ديبرونشي الميكرو تاعك باغ اكزومبل من لابريز. دونك اوترامون ميم سي باغ اكزومبل ما تحبش تستنى، خلي البيسي تاعك يدي هذاك الوقت باش يطفى ميم كيلكو مينوت، دونك باش هكذا ما يصرالك حتى بروبليم في لي دوني تاعك. Alors, je pense que c'est ça. وصلنا لآخر تاع الفيديو. إذا عجبتكم بيان سور ما تنساش دير جيم. إذا ما عجبتكش دير ديسلايك على روحك. دونك اون دوكا إذا كيما كاين عفسة يعني حابين نهضر فيها بيان سور كيما نقول لكم اشاك فوا، قولوا لي ونسيي ندير فيديو عليها نهضر فيها على هذيك العفسة. نشوفكم على بروشين فوا إن شاء الله، والسلام عليكم.